عليكم خوتي العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ ونتمنى تكونوا على خير وبخير وما ناقصكم خير يا حبايب الغاليين ديالي. والله يطول لي في عمركم ويا ربي يجازيكم بالخير. وشكرا لكم بزاف بزاف على التعليق الزوين ديالكم. اي حاجة درتوها للحباب الله يجعل ربي يوقف معكم ويوقفكم مع الصحيحة ديالكم. شكرا على الكومونتيرات ديالكم الزوينين. اليوم اختكم عزيزه الله يجعل ربي يسهل عليها. المهم الحنينه تحياتي ليها من هنا حتى لهولندا، تحياتي ليها بزاف بزاف. الله يكبر بيها والله يعطيها قصر في الجنة يا ربي، والله يجعل ربي ينورها ويجازيها بالخير هي وليداتها. الله يبعد عليهم ولاد الحرام يا ربي. الله يجعل ربي يعطيها نور في نور. واليوم مسكينه قسما بالله خوتي العزاز، واش نقول لكم، خيرها كثير عليا بزاف بزاف، خيرها كثير عليا وخيركم المتبعين كاملين كثير عليا بزاف. ولكن هاد الميمه الحنينه ديالي البارح من سمعتكم مسكينه تتقول لها عزه خصك ديري صدقه، عزه ديري صدقه. قسما بالله خوتي المتبعين تدخلت للتليفون تلقى الكود، مسكينه صيفطت ليا قالت لي غير قبلي عليا بنيتي راه كون عندي كثر صيفطك كثر، صيفطتي لي راه شوف قسما بالله العظيم خيرها كثير. الله يعطيها نور في نور، الله يجعل ربي يسهل عليها. ودابا اختكم عزيزه خوتي العزاز الغاليين، عزيزه اختكم غدا غدير سويديقه. الحباب اللي تيجيو لعندها غدا يجيو لعندها شي يقول هادشي ويجيو لعندها خوتي العزاز. غندير خوتي سويديقه واللي قسم الله. شكرا ليها بزاف بزاف، الله يجعلها في الميزان الحسنات وفي الميزان المقبول يا ربي. سيري الله يعطيك نور في نور، الله يسهل عليكم كاملين. اليوم ها انتم خوتي كيف الكارطون ديال البيض، ضروري خوتي من البيض، حيت انا وليت نمشي نحط حليب ديالي نحط حدايا. جبت اخوتي الكارطون ديال البيض ها هو، الله يجعل ربي بيض يا ربي. جبت اخوتي الطابله صغيرة، الله يجعل ربي يسهل عليها ويعطيها مناويه في خاطرها. تقديت صيفطتي باش نتقدى، الله يتقدى لها قصر في الجنة يا ربي، الله يعطيها. هذا خوتي العزاز هنايا قسما بالله العظيم هنايا خوتي 8، هنايا 9 عزاز الغاليين، هنايا 9 كيلو ونص. ومسكين قال لي مول الهري كيلو ونص على حسابي، حسبي غير 8 كيلو قسما بالله خوتي العزاز. هنا خوتي طعيمه جبتها، جبت فوق باش بنادم ما يبقاش مخصوص وما يبقاش هذا. الله يجعل ربي يكثر خيرها ويخلف عليها ويجعلها في ميزان الحسنات وفي الميزان المقبول يا ربي يا ربي. الله يسهل عليها ويسهل على وليداتها، الله يجعل ربي يحفظها. اذا خوتي هنايا جبت البصله البيضاء والبصله اللي غنطيب هذه خوتي جبتها للدار، هذيك غنطيب بها الكسكسو راها فيه. الله يجعل ربي يسهل عليها ويرحم كل ميت يا ربي، الله يرحم كل ميت. قسما بالله خوتي العزاز كنت شنو نقول لكم، راه الرزق شنو الحمد لله يا ربي، اللهم لك الحمد. هذا خوتي هنا كيلو ونص ديال الزبيب، هنا كيلو ونص ديال الزبيب، 3 كيلو 3 كيلو خوتي الزبيب. الله يسهل عليها ويحفظها وليداتها يا ربي. هذا خوتي 400 الكمون، حيت البزار اللي كانت صيفطت لي مسكينه راه مازال. بفضل الله وفضلكم، الله يرحمكم الوالدين. هذا 10 درهم التحميره، الخرقوم، سكين جبير. الحمد لله يا ربي، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد يا ربي. قلت هذا confiture والزبده. قلت هذا cachet، هذا كيلو الحمص. وعندي خوتي كيلو، عندي خوتي كيلو هنايا، عندي في الدار كيلو. عندي شوية خوتي ديال الملوخية، الملوخية باس. وهذا راس، هذا هو خوتي اللي ليه كلشي بيدو الزيت. حتى خوتي باش ديال الطبالي، باش نمسح الطبالي. زيد الفايطات، هذا خوتي فايطات شريتو لي صغيورين، شريت اخوتي هادي. الله يكثر خيرها، الله يجعل ربي يجازيها بالخير. الله يكثر خيرها. خوتي شريت هاد الميكا ديال الطابله. هذيك المرفع. شريت اخوتي هادي ب50 درهم هادي، وتيصبروا، والله الا تيصبروا. انت أيوزة. الله يكثر خيرها ويخلف عليها ويجعلها في ميزان الحسنات وفي الميزان المقبول يا ربي. خوتي هذا كنور. كنور. اتاي خوتي، شريت خوتي اتاي، 4 د ال paquets ديال اتاي. شنو نقول لكم، واخا نعيان. وجبت اخوتي البارح جبت الدجاج، راني غسلته درته في الملحة وشبع بيت في الملحة، وغسلت اخوتي وشرملته ودرته في الفريكو. جبت 6 دجاجات البارح، وليت اخوتي جبت جويجات اخوتي عزاز هاد النهار. جبت اخوتي جوج دجاجات. هذوك الحروفات. هذا اخوتي هنايا، خوتي هادي هنايا. بطاطا. هادي اللي بقات اخوتي هنايا تصلح. هذيك بطاطا. هادي اللي بقات هنايا خوتي البصله الحمراء، جبت اخوتي دايرة هنايا بصله الحمراء اللي فيها عزاز غالي. هنايا خوتي ما عرفتش شحال تسمى هاد البصله، والله ما عرفتش شحال. وهنايا خوتي مطيشه، والله يجعل ربي يكثر خيرهم ويخلف عليهم ويجعل لهم ميزان الحسنات وفي الميزان المقبول يا ربي. يسهل عليها يا رب، كيما درتي هاد الصدقة هادي، كيما درتي هاد الصدقة هادي لهاد الولد، انا بغيت لك قصر في الجنة. هذا خوتي هنايا هذا باش نصيق الرويحه وتي اوني خوتي عزيز، الله يجعل ربي يعطيك قصر في الجنة يا رب، الله يسهل عليك، والله يعطيك مناويه في خاطرك، الله يكثر خيرك ويخلف عليك، الله يجعل ربي يسهل لكم كامل. شكرا لكم على الدعوات ديالكم، شكرا لكم بزاف بزاف. ما كناش ناويين على هذا الشيء هذا، ولله الحمد لله، اللهم لك الحمد عداد، الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله بلا عداد، نحمد الله وشاكرينه. حيت اخوتي العزاز جبت 3 كيلو بسكويت، راكم عارفين اخوتي العزاز، والطعام ضروري، اللهم ندير بزايد ولا يكون ناقص، اللهم لك الحمد. الله يكثر خيركم ويخلف عليكم ويجازيكم بالخير يا ربي، ويعطيكم ما تتمناو في خاطركم. الله يسهل لكم نتوما وليداتكم ومناويه في قلبكم. ويدخل اخوتي يدير دعيوات الشريفة هذا خوتي مطيشه، خوتي مطيشه هنايا، الله يكثر خيرها ويخلف عليها ويجعلها في ميزان الحسنات وفي ميزان المقبول يا ربي. وغدا ان شاء الله، غدا ان شاء الله خوتي ندير هاد السويديقه هادي، واللي جا عندي مرحبا به والف مرحبا. كلشي الناس، شنو نقول لكم، الناس كانوا البارح جاو سولوا عليا وما لقاونيش هنايا. ولينا خوتي العزاز، مشيت البارح ونولي خوتي نمشي هاد العشية شوية. غدا ان شاء الله، الله يجعل ربي يسهل لكم ويطول في عمركم. وتشكركم خوتنا الجزائريين، الحبيبة ديالي عايشه من هنا حتى اسبانيا، شكرا ليها بزاف، حتى هي مسكينه سولت فيا وعيطت لي. الله يجعل ربي يشافيها ويشافي لها ميتها ويجعل ربي يعطيها نور في نور يا ربي. حتى هي والحبيبه السامية من فرنسا، تحياتي ليها، عيطت لي مسكينه. والحاجة من العيون، والاخت زينب تحياتي ليها، ما عرفتهاش في ساكنة، تحياتي ليها، شكرا ليها. اختي ميمونة من هنا حتى لبلجيكا صونات عليا مسكينه، دابا راني عاد نصوني عليها. الله يكثر خيرهم ويخلف عليكم كاملين. والحبيبه الحاجة ليلى حتى هي الله يطول في عمرها، وميمه كاملين يا ربي، والميمه الحنينه ديالي دائما معيطه لي، دائما تتفكرني، ودائما هاد الصدقة هذه اللي دارت الله يجعلك في الصدقة مقبولة لوليداتك. والحاجة نصيره الله يجعل ربي يشافيك الحبيبة، كتبت لي مسكينه غير commentaire، راه ما بقاتش تهضر، بغيت الشفاء يا ربي، بغيت الشفاء، والله يجعل ربي يخليها لوليداتها ويعطيها مناويه في خاطرها. شكرا لكم خوتي العزاز بزاف بزاف، الحمد لله يا ربي ما كناش ناويين على هاد الخير، على هاد الشيء هذا، اللهم لك الحمد بعداد ما كناش. شوف. شوف رزقو جابوا له ربي الحبيب، الحمد لله يا ربي رزقو جابوا له. وما كناش ناويين اخوتي على الموت ديالو، ما جايش حتى البال، وما جايش حتى الكسكسو حتى البال، وما جايش حتى الصدقة حتى البال، وما جاي حتى حدا لشي البال. والحمد لله بعد اللهم لك الحمد. عندي خوتي الجزائرية وعندي خوتي المغاربة، هما عائلتي، هما احبابي، هما كل شيء. الله يكثر خيرهم، الله يخلف عليهم، الله يجعل ربي يوقف معاهم وقوف ديال الخير وما تيتمناو يا ربي. شكرا لكم بزاف بزاف داخل الوطن، والله العظيم اخوتي العزاز. دابا راني مع سالي الفيديو، غنمشي اخوتي نشعل الماكينة، نصبر الحويجات ولادي، نخمل دويرتي. الله يجعل ربي يوقف معكم، واللي دخل اخوتي يخلي دعيوه الرحمة، الله يجازيكم بالخير. ودعيوه للميمه الحاجة، قولوا لها الله يكثر خيرك، الله يخلف عليك كما نفقتي عليها، كما نفقتي عليها باش دير صدقه لخوها. الله يجعل ربي يسهل عليها ويعطيها ما تتمنى في خاطرها يا ربي، السعادة والفرح لوليداتها وصحيحتها ما تتمنى يا ربي حبيبي يا ربي. وهادشي اللي كاين. نوض اخوتي نشعل الماكينة وندير وليداتي اللي قسم الله، والله يخليكم صحيحتكم ويجعل ربي يوقف معاكم. ويدخل يدير commentaire زوين ويدخل اخوتي دعوات. الحمد لله يا ربي، اللهم لك الحمد. الموت راه تدور في الدنيا، كل واحد وباش شيء. خوتي المتبعين الحباب، الله يوقف معاكم. انا تنبقى نقرا ما نبقاش نهضر بعدا بزاف. الله يوقف معاكم، الله يرحم خيي وسعليه ويرحم الجميع يا ربي، الله يرحم الجميع. شكرا لكم بزاف. ما كنتش ناوية، ما كنتش جايني على البال، ما كنتش ناوية وجاياني على البال حرام. واش كانت جاياني على البال اخ ديالي غيموت وغندير له الصدقة، ما كانت جاياني على البال كاع. اللهم لك الحمد لله، الحمد لله يا رب. اللهم لك الحمد، الحمد لله يا ربي بلادي. واي واحد، اي واحد بلاصتي ولا غيحس بيا، والله العظيم اخوتي اي واحد بلاصتي ولا يحس بيا. والحمد لله، اللهم لك الحمد، الحمد لله بلادي، اللهم لك الحمد. يلا اخوتي العزاز، خليتكم الراحة.